البغرير. خطره واحد صاحبي قال لي على بالك هو عايش هنايا، عايش في وين راني عايش انايا. تلاقيت به الصباح هكذا. ايا قال لي على بالك اليوم تاع شا طيبت، تاع شا ضربت الصباح. قلت له شا ضربت؟ قال لي ضربت البغرير. قال لي طيبت البغرير حاينك. البغرير راك فاهم لا نوستالجي، لا نوستالجي دي بغرير. بغيت نحكي لكم، بغيت نبارطاجي. Je voudrais partager avec vous quelques souvenirs que j'ai vécu dans le passé. على بالكم انايا جو سي بلي دي فوا في لي فيديو دون لي تيتر دي فيديو زعما سي écrit en français. كاين دي فيديو زعما اللي كيما هاد لا فيديو هادي لو تيتر تاعها سي ان فرونسي. دونك سا بو arriver زعما ان فرونسي ولا واحد اللي يهدر فرونسي نقولو، يقدر يكون كنديان ولا كنديان ولا نيمبورت كال بيرسون زعما اللي تهدر فرونسي بصح ما تهدرش اللغه تاعنا. دونك ça arrive un français ou quelqu'un qui comprend le français, qui parle français, il regarde le titre sur YouTube de la vidéo, donc il peut être intéressé. Donc il rentre, il clique sur la vidéo. Soudain, il va entendre que la personne qui parle dans la vidéo ne parle pas en français. دونك هذاك البنادم هذاك شغل يكره حياته راك فاهم، باسكو il arrive pas à comprendre. Voilà, faut faire un effort, you know, d'apprendre d'autres langues. Parce que moi, j'ai fait un effort d'apprendre le français par exemple, ou l'anglais. Donc celui qui voit un titre en français, après quand il va regarder la vidéo, il va se rendre compte que la personne en question dans la vidéo, elle n'est pas en train de parler en français. Donc moi mon conseil à cette personne, c'est d'aller apprendre d'autres langues. C'est intéressant. Le monde serait riche, le monde est très riche. Et apprendre une autre langue, c'est toujours intéressant. ونزيدكم حاجة، la langue, par exemple, la langue moi que je parle, c'est une درجة algérienne. ولا نقولوا عربية درجة. C'est de l'arabe درجة. Yes. على بالنا باللي par exemple la langue arabe, parce que quelqu'un qui parle arabe, qui connaît l'arabe, il arrive à comprendre ce que je dis. انا كي نهضر هكذا بالدارجه تاع الجيل زعما يفهم بليس كو واحد اللي زعما واحد فرنسي ولا اوروبيان ولا نقولوا زعما. بغيت نقول لكم ce que je veux dire c'est que on sait très bien que la langue arabe elle est plus parlée dans le monde, elle est plus parlée que le français par exemple. Voilà. هذه بغيت نقولها. المهم هذه جوست بين قوسين زعما c'était juste un truc entre parenthèses pour ceux qui viennent de regarder cette vidéo parce qu'ils ont vu le titre en français et en fin de compte ils vont trouver que moi dans mes vidéos je parle pas en français زعما tout le temps, je parle un peu mais زعما c'était pour ces gens-là. Donc je commence maintenant. بغيت نقول لكم، قلت لك هذا صاحبي تاع البغرير. دونك نعاود نرجع لكم هذا اللي قال لي درت البغرير، طيبت البغرير. انا كي رحت كي ديكوفريت لا فرانس باري، زعما كنت نعرف لا فرانس
في الجيري نعرف لا فرنسا، نسمع بلا فرنسا، فاهم؟ ترافير لا تلفزيون، ترافير صوالح اللي تقراهم اللي تسمعهم اكسيتيرا. بصح كي تروح لو بيي لا بروميير فوا سي لا تو فا ديكوفرير زعما غادي تكون عندك كل واحد وكيفاش يديكوفري، فاهم؟ كل واحد وكي سون بروميير جور اون فرونس زعما نقولوا، ولا في البلاد هذيك اللي وصلها، زعما واش الحاجه اللي شافها، لا بروميير امبرسيون زعما واش شاف، وين عاش. المهم انايا بون حكيت ديجا على لو تراجي تاعي. المهم وصلت شويه اريفي ا باري في العشيه في الليل. بون هذيك الليله جو كروا سيتي لو ميم سوار اللي وصلت ولا لو لوندومان. هذوك اللي رحت عندهم انايا سيتي ان كوب فرونسي، سي او كي مون hébergé chez eux la première fois من انا رحت quand je suis allé à Paris. دونك هما اش داروا، عرضوني صادير كي فاهم بغاو يورولي زعما يورولي باري كلشي. دونك جو مو رابيل لا فام لا في هذيك هي داتني هذاك الصباح ولا لو لوندومان زعما الصباح ولا جو كخوا في الصباح، باسكو رحنا واحد البلاصه رحنا في الصباح. قالوا لي زعما غدوه غادي نحوسوا بيك باري. ايا كيف الليل كي كنا مقصرين انا قلت لهم زعما سا مانتيريس دالي فوار زعما الحوايج كولتوريل في باري، زعما جونغ موزي ولا لي ميزون دو بويت ولا صوالح كولتوريل ارتستيك، فاهم؟ المهم الحاجه الاولى اللي جون لوك هذاك صاحبها كان خدام لو لوندومان، هي كان عندها ان جور دو روبو ولا عفسه كيما هكا. هما كانوا دي ستوديون على ليبوك زعما كانوا يقراو دي زيتود سوبيريور، كانوا يديروا كيما نقول دراسات عليا او ميم طون يخدموا. هي ما كانش تخدم، هي داتني الصباح، نضنا الصباح وين داتني الحاجه الاولى اللي رحت لها سيتي الموزي دو لوفر. رحنا الموزي دو لوفر، هذه الحاجه الاولى. اي دونك زعما لامبريسيون تاعي زعما راني اون فرونس شويه باري، من شفت هذيك ميزي دو لوفر وكاع، بيان كو كاين صوالح زعما كاين صوالح تشوف زعما صوالح دي طابلو وكلشي، بصح زعما كانوا عندي التحفظات تاوعي. تشوف واحد هكذا، واحد مفواياجي جاي من استرالي هكذا، خاص صارف بزاف دراهم غير باش يجي يشوف هكا طابلو، واقف طابلو ويشوف يخمم هكذا، زعما هي غير طابلو راك فاهم. انا قعدت نشوف، قاعد نقول شوف هاد الناس زعما وين وصلوا، زعما ولا يجي يصرف كاع هذوك الدراهم باش يشوف طابلو. في لو موند كاين ناس مساكين اللي ما لقاش ميم با طرف تاع خبز هكذا كلشي. زعما قعدت انا في راسي هكا نخمم او ميم طون نشوف. المهم لامبرسيون كولتورال موزي منهم. بعد رحنا انا جي انسيستي، بغيت نروح نفيزيتي لي ميزون دي بويت، باسكو على بالي بلي كاين في باري كاين دي ميزون اللي كانوا ساكنين فيهم دي بويت كونو، اللي كنت انا لي بويت هذوك نعرفهم كلشي. ايا ومن بعد لي ميزون تاعهم ولاو كشغل جور موزي، دي بتي موزي هكذا. رحنا فيزيتينا على كل حال اكسيتيرا. من بعد لو سوار داوني ريستورون، جون لوك خرج من الخدمه كلشي، رحت معاهم في زوج لو سوار. ايماجيني انت جاي من البلاد هكا زعما بريمي جور هكا، مدام هكا شابه، هذيك مدام تاع كي دايره هذيك ليبوك فرونسيز وكلشي. بصح هي هما سي دي زامي راك فاهم، زعما هذيك صاحبه انامي، هي انامي وصاحبها انامي. قلت لكم انا هذوك عرفتهم في البلاد، تلاقيت بهم اورون، ديتهم لدارنا وقعدوا عندنا في الدار، وما طيبت الكلا والملح كيما يقول لك. سما سيتي دي زامي زعما. بصح زعما غير ايماجيني زعما انا كي حسيت روحي هكا شويه باري من زعما كولتور نيفو زعما راك فاهم نيفو برقوقي. ايوا من بعد عشيه داوني ريستورون عقل. رحنا واحد ريستورون هكذا ماكله البتي فان كلشي. اي صاي بعد غدوه من دا قال لك زعما صاي راك شفت باري، دروك الها مع صوالحك انت جيت باش تقرا ايتيد. ومن بعد دخلت في لي ديمارش تاع طيحه ونوضه، كيفاش زعما كيفاش نستابيليزي لا سيتواسيون اكسيتيرا. المهم هذه هذا شفت انا هادو، هذه تبقى لك سي اون امبرسيون كي ريست دون تا تيت. المهم غادي نصوتي لكم، انا ما نحكي لكمش من بعد شاسرا و غادي لو باركور تاعي اون فرانس حكيت عليه ديجا شويه. غادي نصوتي جو بي صوتي باش نرجع لكم ليستوار اللي نحكيها لكم. المهم هذه
هذا السيد هذا تاع خطره قال لي طيب البغرير، كنا نحكوا بزاف على، كنا نحكوا على باري وهاد الصوالح فرنسا كلشي. ايا خطره انا كنت نحكي له، حكيت له هاد لي ديتاي وكلشي، هو عايش هنايا. خطره ديسيدا باش يروح باش يروح فاكونس لباري، منا من لونجلتير يروح لباري. قال لي اني رايح باري منه وجبت فيزا وكلشي، دار فيزا زعما باش يروح لباري على ليبوك هذيك، ما على باليش انا كيفاش. المهم راح منه، بعد فاتو يامات من بعد رجعت لقيت به. قال لي باري، قال لي سي بيان، قال لي صافي بليزير واحد طون زون طون يضرب سي ديفيرون. قال لي على بالك باري منه، قال لي كي تكون في لونجلتير قال لي سي ديفيرون، قال لي بصح باري. انا قاعد نسمع هكا زعما جو ماتوندي باش يحكي لي صوالح زعما صوالح شابين كي جو مو رابيل زعما. يحكي بعد قال لي باري باغ اكزومبل، قال لي باري كاين صوالح ما تلقاهمش في لونجلتير. انا قلت زعما كاش ميزون فيكتوريغو ولا زعما تروح كاش اون بتيت مكتبه هكذا، تلقى دي ليفر هكا قدم تاع بكري تقرا فيهم هكا، تحل كتاب ولا صوالح زعما نقولوا زعما. انا كنت نخمم في هكذا صوالح كولتوريل. قال لي باغ اكزومبل، قال لي هو الباربيس، قال لي كاين واحد الريستورون هكا صغير تاع عرب، قال لي ضربت فيها مخ با با با. قال لي مخ، قال لي يطيبوه، قال لي يديروا فيه شويه توم شويه لاصوص طوماط مقليه هكذا. قال لي ضربت واحد المخ تاع كيلعير خبز هكذا. قال لي هذه في لونجلتير ما تلقاهاش. قال لي دي فوا تبالك تضرب المخ وتروح تاكل المخ مكاش. مخيخ راك فاهم. هي عندها رابور، تبت بالكم هاد لي سوار بيزار، بصح هي عندها رابور. باسكو هذاك اللي يبغي يروح للمكتبات، يروح لي بيبليوتيك لي موزي كلشي، يروح للتياتر يشوف زعما نقولوا هذاك انسان مخ يبغي زعما يبغي يفهم راك فاهم. هو زعما هو يروح يضرب المخ زعما ديريكت، مخ تاع صح، مخ تاع خروف. قال لي تولي غايه راك فاهم، تولي مخ بلا ما تروح انا قاعد نضحك على بالك. قاعد نضحك باسكو كي ولات باري زعما كي ولات المخ تروح تضرب مخ في ريستورون عند حماس، تروح في كاش حماس في بارباس يدير لك مخ. كي ولات هذه كاركتيرستيك تاع لافي باريزيان، زعما تعرف باللي الى الامام راك فاهم، باللي زعما لو مونت نيك. من بعد تهلاو في رواحكم.